hello كبيدات جيسبر كم vous allez bien. جيتكم اليوم فيديو جديد. البنات اللي باقي ما شافش الفيديوهات الاخرين يمشي يشوفهم. درنا دو بارتي كنهضروا فيهم على لي برودوي ديال الميكاب خاصين غاليين، ودرنا فيديو ديال ايلاينر، ودرنا فيديو ديال كيفاش تركبوا الايلاشز، ودابا جيتكم فيديو اللي غادي نوريكم كيفاش ديروا الفونديشن. المهم البنات كما عارفين كاينين ثلاثه الانواع الفونديشن. كاين فونديشن عادي اللي هو يومي وداكشي كيكون فريمون خفيف. كاين فونديشن رقم 2 كيكون موين كوفر، يعني كيكون تقيقل شي شويه كيغطي وما كيغطيش. وكاين الثالث اللي كيكون فول كوفر، يعني كيغطي مزيان. هذا اللي استعملت اليوم انا فول كوفر. يعني كما كتعرفوا انا فيا خالات، عندي شويه ديال الحميرار، عندي شويه ديال هذا، مهم كيدرق مزيان. وبيان سور راكم عارفين قبل ما ديروا فونديشن خصكم ضروري كوريكسيون لابو ديالكم. الكور ديال الكوريكسيون غادي ندير لكم بعد، غادي نشرح لكم فيه كاع لي ديتاي ديال الكوريكسيون كيفاش تكوريكتاو الوجه ديالكم. و دابا البنات غادي نمشيو لابليكاسيون، وكنتمنى تتبعوا معايا وتستافدوا معايا مزيان وتبارطاجيو لي فيديو ديالي او ماكسيموم. بغيت كلشي يولي دي ميك اب ارتست، بغيت كلشي يولي يعرف ماكي راسو، بغيت كلشي ما يبقاش يدير لي فوت. واخا حتى واحد ما معصوم من الخطا، يعني كل واحد كتكون عنده الطريقه ديالو. يقدر تكون انا كندير الطريقه ديالي وانت كدير الطريقه ديالك، سي با اون فوت، غير هو كيدير، كل واحد كيدير على حساب لا مانيير ديالو. والمهم نتمنى انكم تدعموني وانكم تركزوا معايا في لي كور. وكاو عندكم شي تساؤل شي حاجه ما تنساوش الانستغرام ديالي راه ديما مفتوح لكم، ولي كومونتير بيان سور. وكنتمنى تفهموا كلشي، ويلا نشوفوا. دونك البنات نتوما عارفين بان قبل ما نابليكيو اي حاجه على وجهنا خصنا ضروري نستعملوا برايمر. اوكي دونك وكل وحده كتاخذ البرايمر اللي كيجي على حساب لابو ديالها. سيتاجير بحال مثلا وحده عندها لي بور كبار تاخذ برايمر اللي غادي يسد ليها لي بور. كل وحده على حسب الاحتياجات ديال الوجه ديالها. بوغ مو غادي نستعمل انا هذا ديال يانين دوان، راه ديجا قلت لكم في الفيديو اللي قبل. فوالا ها هو كنجي بالشعري هكا ونكب. فوالا كنابليكي على وجهي كامل. والبنات سورتو ما تنساوش العنق، سورتو العنق حتى هو ما تنساوش. صافي ماشي مشكل، البرايمر تقدري تابليكيه باي حاجه، بانس بيدي كما بغيتي. انا نابليكيه بيدي في الوجه كامل، خصوصا هاد البلايص هادو اللي كيكونوا مخبيين، الجهه ديال النيف وهذا. فوالا انا هكا غنكون ساليت وجهي كامل، درت ليه برايمر، وغادي نمشي ندير الكوريكسيون ديال الوجه ديالي، وغادي نعاود نرجع عندكم. دونك ابري ما درت الكوريكسيون الوجه ديالي، بيان سور نتوما غيجيكم هادشي فشي شكل بحال الكلون مي ماشي مشكل. من بعد ملي غادي ندير لكم الكور ديال الكوريكسيون ديال الوجه غادي تفهموا شنو هاد لي كولور وعلاش درتهم في وجهي. دابا غادي ندير الفونديشن ديالي. الفونديشن ديالي من يانين دوان، و لا ريفيرونس ديالو سي 40 دبليو. اوكي هذا راه فول كوفر. غنجبدو ناخد البانس ديال الفونديشن، هو هذا هو البانس باش كنابليكيو الفونديشن. حيت انا هذيك خسرت لي، فوالا هذيك اللي كدير هكا ابليكي انا هكا. والبنات ديما سيروا بشويه
وسورتو العنق ما تنساوش سورتو. بزاف البنات اللي كتلقاهم دايرين فونديشن زوين وهذا مي كتلقى انهم دايرين الفونديشن مثلا في الباج والعنق ديالها بلو فونسي على الوجه ديالها. كنحدد كلشي اللي بغيت. عاوتاني ما نابوزيش في لا كونتيتي ديال الفونديشن. وتكوني بيان سور مختاره الفونديشن اللي مزيان اللي جاي مع لا كولور ديال لابو ديالك بهاد الطريقه هذه. بحال اللي كتشوفوا هي كانت عندي خاله هنا تدرقات. فوالا بقى لي نيفي. اي فوالا بهاد الطريقه غنكون ايطاليت وجهي كامل بالبانس. دابا هادشي اللي كيبان لكم زايد وكيبان لكم داك الخطوطه ديال البانس كي بحال هكا، هادشي كامل غادي يمشي مع البيوتي بلندر. كنشد البيوتي بلندر ديالي. اهم حاجه البنات انكم ترشوها، عمركم ما تشدوا بيوتي بلندر ناشفه وديروا هكا ضروري. انا كنستعمل لو تيرمال، نتوما تقدروا تستعملوا غير الماء عادي، ديروه في الرشاشه وترشي ملي كتفزك شويه داك البيوتي بلندر باش كتعطيك لوك زوين. فوالا وهكا. ماشي كنجرو نهبطو ونطلعو، نو كتستومبي. فوالا شتيها كي كتشرب داك الزوائد وكتبلاندي لك لابو ديالك، الفونديشن بلوتو ديالك مع لابو فقير هذا هكا كتستومبي. غادي تشوفوا الفرق بين هاد النص وهاد النص. هذا هو الدور ديال البيوتي بلندر. كتستومبي بهاد الطريقه. فوالا كتسالي الوجه ديالك كامل. البلايص اللي داخل غادي نستومبيهم بيوتي بلندر صغيره حتى هي غادي نرشها. فوالا كتبدا شويه كنستومبي بها لداخل. استعملت شويه يدي عادي من هنايا ونجي نكمل البيوتي بلندر ديالي عاديه. وبهاد الطريقه غادي نكون ساليت الفونديشن ديالي وغادي نكون استومبيتو كامل وغادي ندوزو الكونتورين. دابا البنات غادي ندوزو الكونتورين. وبوغ الكونتورين غنحتاجو باليت ديال الكونتور. انا غادي نخدم باليت ديال انستيزيا كتحمقني واعره، تقدروا تلقاوها في يانيندوان. راه ديما كنهضر عليها حيتاش توب. فيها 3 ديال الدرجات ديال الكونتورينغ، فيها 2 درجات الكونسيلر و بلاش. غنحتاجو لهاد البانس هذا. فوالا ها هو. كنجي اول حاجه كنديرها الكونتورينغ. بيان سور راكم عارفين البنات شنو هو الكونتورينغ، هو التحديد ديال الوجه. يعني اي ديفو عندنا في وجهنا كنحددوه بالكونتورينغ. و الكونتورينغ كيتبدل على حسب كل وجه واخر. انا هاد الحلقه ديال اليوم دايره اون غروسو مودو الفون دو تان فهمتي، ولكن خصني ضروري ندير لكم كونتورينغ غير دايس نعطيكم كيلكوز انفورماسيون باش كومسا توجدوا راسكم لو كور جاي غيكون فريمون كور ديتايي على الكونتورينغ وكاع لي تيب دو فيزاج. دونك باغ اكزومبل التيب ديال الفيزاج ديالي انا ندير كونسيلر اونتر بارونتيز كونسيلر للاضاءه. وهذا ما عندوش بلاصه فين يدار فين ما يدارش. البلايص اللي كيدار معروفين. هنايا بهاد الطريقه هذه غنحدد
فوالا ونهبط. هادي كونسيلر ضروري تحت العين خصو يكون نقي ومضيء بهاد الطريقه. عندك لاله هنايا ضروري البلاصه، وهنا في الوسط ديال الانف باش كتحددي قداش بغيتي يكون النيف ديالك. انا ما كيعجبنيش يجي رقيق بزاف دونك كنغلظو شويه من الفوق باش ما يجيش اوفر. عندك هنا كيعجبني هنا باش تبان هاد البلاصه هادي، عندي هنا وعندي هنا. انا كندير هنا باش يعرض ليا الفك ديالي حيت انا عندي هنا صغير بزاف، خصني ندير تكساس. فوالا ملي كنسالي من هنا غادي نجي دابا غادي ندير الكونتورينغ ديالي. انا غنختار هاد الدرجه هادي اللي اصغر درجه فيهم على حسب الوجه ديالي. كما كتشوفوا انا غندير عندي هنايا هكا هاد لي بوس هاد لي بوس فرونطو ديال الفرونطال عندي باينين. غادي نجي شويه غنديرهم فوق منهم هكا بهاد الطريقه هادي هكا. عندي مثلا النيف ديالي من هاد البلاصه هادي مطلوق، ما عرفتش المصطلح اللي غادي نقول مي المهم. وبالنسبه للبنات اللي عندهم العينين قرابين لبعضياتهم بحال ديالي، عمركم ما تجيبوا الكونتورينغ من الفوق حيت الا جبتوه من الحاجب وانتم هبطتوا تضيق لكم المسافه اللي بين العينين ديالكم. دونك انا غادي نديرو غير من هنا وغنهبط هكا، حيت الاغلبيه ديال الناس كيديروا كونتورينغ غلط ديال النيف. لا ميثود صحيحه سي كوم سا، حيت انا كنشوف البنات كيديروا خط واحد الوغ كو سي فو. خصك ترسم النيف مزيان. فوالا غندير هنايا وغادي نجيب البانس ديالي باش كنت كندير ها هو كونسيلر وغادي ندوز من هنا باش نخلي النيف التفاصيل ديالو. فوالا كنحس براسي وليت كنشبه الهنود الحمر. كنجي كندير هنا باش تجي هنا الوسط داخل والجناب واقفين باش كيبان الفم واقف. ندير هنا هذا غير هذا داخل في الشفاه ما ديوش عليه باقي يكون واحد اخر ديالو. غنجي انا كيعجبوني يكون عندي الحناك واقفين حيت انا ما عنديش الحناك واقفين. دونك غادي نجي غنجر من هنا وغنطلع هكا باش يوقفوا لي الحنكات. الا جيتو غير تشوفوا دابا هانتوما ملي غنضحك شوفوا الفرق اللي كاين بين هذا النص ديال الوجه وهذا النص الاخر. ها هذا الحنك كيبان واقف وهذا الحنك كيبان هابط. دونك فوالا كنجيب بهذه الطريقه وندير هكا هاك كيجي. ابري غنحدد لي مونطون ديالي هكا، وحيت انا عندي دوبل مونطون غادي نحاول ندخلو بالكونتورينغ. كنجي وندير هكا ما تخافوش واخا يبان لكم بزاف غير اون فوا غيتبلاندا ما غيبقاش يبان. هكا غنحاول ندرق لي دوبل مونطون مع التحديد ديالو بيان سور. فوالا غادي نحدد الوجه ديالي هكا
بهذه الطريقه غنكون حددت المعالم ديال الوجه اللي بغيتي يبان واللي بغيتي يدخل. ودابا غادي نبلانديه وغادي نرجع لكم. ودابا مورا ما ساليت الكونتورينغ بلانديتو، كنتمنى انكم تشوفوا لاحظتوا الفرق بين البشره ديالي قبل من الفونديشن والكونتورينغ ودابا راه فرق كبير. دونك دابا غادي نفيكسي هادشي كامل اللي درت بالباودر. نورمالمون كاين عندك حريه الاختيار، يا اما ديري باودر مضغوطه يا اما ديري باودر لوز باودر. انا كنخلط هادو بجوج باش كيعطيني الوجه ديال اللون ديال الوجه ديالي. انا غادي ندير دابا الباودر ديالي ناندوان وغنستعمل هاد لو بانس. هذا هو اللي كنستعملوه الباودر. ندير هكا. انا استعملت باودر مضغوطه، كندوز في البلايص اللي حطيت فيهم الكونسيلر، هما اللي كنركز عليهم في الاول بزاف. وعاد هادشي اللي كيكون بقى لنا في البانس كندوزو على وجهنا كامل. بهاد الطريقه غنكون فيكسيت لو تان ديالي وفيكسيت الكونتورينغ وفيكسيت كلشي. شنو كيبقى الفاغاجو والهايلايت. غنديرهم وغنرجع لكم. دونك البنات مورا ما ساليت درت الفاغاجو، درت الهايلايت، درت الغوج على ليفر. بيان سور غادي تسولوني علاش اكرام ما درتيهمش لينا دابا، حيت انا غادي لكم درس خاص بالهايلايت والفاغاجو والغوج على ليفر كونتور ديالو ولي كولور وداكشي كله. المهم اهم حاجه هي انه ملي كديروا فونديشن وداكشي كامل ضروري مع النهار مع الحراره مع هذا كيتكتل. دونك دو بريفيرونس انكم ضروري ديروا الفيكساتور كومسا كيبقى الفونديشن كيبقى الميك اب كامل لو لوك كامل كيبقى شاد لكم النهار كله. دونك انا كنستعمل هاد الفيكساتور هذا ديال ريفولوشن. شتي كيف بحال هكا ترشي وكينشف كيفيكسي لك الوجه ديالك. جيسبر تكونوا فهمتوا. Seeing monsters at your window. No you can't sleep. You pretend though you don't have to play the hero. Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. دونك البنات كما كتشوفوا ابري الفيكساسيون ها هو اللوك الاخر ديالي. جيسبر بيان يكون عجبكم وجيسبر تكونوا فهمتوا مزيان الكور. المهم اهم حاجه انا بغيتكم تفهموها اليوم هي كيفاش ابليكيو الفونديشن. وجيسبر تكونوا مزيانين وما تنساوش تابوناو عندي في لاشين ديالي يوتيوب، ديروا سبسكرايب وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل شيء. وما تنساوش ديروا ليا ابوني في الانستغرام ديالي اكرام واس ميك اب. واي واحد عنده اي سؤال يصيفط لي ميساج في انستغرام. شكرا بزاف وكنبغيكم بزاف وبارطاجيو الفيديو او ماكسيموم. بيج لاف.